صباح الخير عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que راكم غاية. هاد la bavette راه قاعد لي كاع FFP2، هادي تجيف mais مليحة contre الفيروس. اليوم رانا غاديين مقبرة، راه معايا صاحبي المنظاري، راح نوريكم الطريق اللي ندوها. مزيان ما كانش جليد، داري جليد ولد عمي توفيق. قول لهم صباح الخير. صباح الخير. كلاكم كلاكم غاية غاية. صلينا الصبح انا وتوفيق، يصلي ولدي ولا راه يصلي. ايوا رانا غاديين عند جده وعند جدي وعند جداتي وعند جداتي واحدة اخرى وعند جدودي كاع مساكين الله يرحمهم، ترحموا عليهم وندعو لهم اليوم الجمعة، الله يرحمهم ويوسع عليهم ويرحم امه محمد. Toujours ندو هذا الطريق، دوك نهودو مع اللوندو. وفي les commentaires قريت واحد قال لي اللوندو جات l'occasion ندير لكم les vallées des jardins. انا غادي نبلاصيط، انا غادي نبلاصيط. توفيق يبغي الحمام هذاك اللي راه عليه، توفيق يبغي الحمام. هاد الخطرة نديركم فيديو شوية طويلة، معليش نديركم فيديو طويلة. راه الحمام، روح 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 روح. ها وقع يبغي الحمام. السلام عليكم زوي، صباح الخير. كراكم غاية، غاية شيرة، لاباس لاباس، عزيز يحفظك صحيح. ويو هي صاي، روح هي صاي. شرط الحمام كاع شرط. تكون 9:30 تاع الصباح. شحال الساعة؟ شوف شحال الساعة، قريب 10. اي هذه هي، نتمشوا شوية. هذه كنا نقول لها فرماجه. هنا ما كانش مبني هذا الكيوسك، كانت غير تراب هنا، كنا نلعبوا فيها بيناكيت. واه شبي تشري شي لك حاجة؟ بايش ساعة روح هذوك نشرو عليها، روح نشرو عليه حاجة. روح شرا عندها كونديا ولا عندها حاجة. توفيق كل ما يشوف حانوت يحسب بابا عنده شركة قادرة. وانا نقول السلام عليكم، عاونك خيا. عندك كونديا choco jus؟ كاين تاع 1000 تاع 2000. لا ما عليك، ورا هذا اعطيه تاع 300. روح ما عليكش. هيا خير، مازال ما خيرش راك باغي. هيا توفيق خلينا باش نطلقوا رواحنا. وراه الاجي الاخر، وراه تدي هذا ما بغاش تاع 300 خير بغا تاع 1000. ها هو الشيبس يبغوا البز تاع 1000 كبير بطاطا. المهمة التي أوكلها إلينا القائد ألين شاك. توفيق يتمسخر بينا. فيديو راها floue، نعاودوها. C'est bon راها تريقلت. قال لي شري les jus ولا كونديا ما عندهش. شريت لا هذه تاع هذه الشيره الله يرحمه ويوسع عليه، عمي دي شيره. لقينا حق دروك عزيز، عزيز خونا وعمي دي شيره الله يرحمه ويوسع عليه، تعاقلوا عليه. كانت عنده 504 كحلة، كان يبغي الشيباني الله يرحمهم ويوسع عليهم. وهذه la piscine، هذه كنا نقولها التهويده تاع la piscine. توفيق بغيت نشري لها جوج باب تاع 300، قال لك لا ندي تاع 1000، عطيتها تاع 1000، حليتها لها قال لك لا. سيده وحده مد لها حبه كوجاك، دا كوجاك وقاس ال jus. اي افهم خي، كنا صغار نجو نلعبو، كنا نجو نلعبو في برقوقه، ونوريها لكم برقوقه. كنا نهودو منها ولا نهودو من هي هذه الدورة هذه هنا، طلعوا البرقوقه نتخزنوا. برقوقه فيها كل الحشيش وفيها جاي دارقه، بلاصة دارقه. هيا نريحو نلمو البوانته ونريحو نكمو. هاي الحمام قاعد حاقد غير الحمام. هذا مسرح طلق، مسرح يخدم خطره في العام، خطره في العام. نوريكم برقوقه من ما تبانش منا، تروح نيشان ودور على اليمنى، هذيك هي برقوقه. كنا نريحو في برقوقه. كاين مفتاح كان يقرا معايا هنا، يسكن هنا. لوندو هذه كانت بكريه، التصاور تاع بكري تاع وقت النصارى، كانت غير جنانات منه، كانت غير جنانات à l'époque، كانت كاع فلاحة منه. وكانوا البراريك بكري، كنا نقولوا لهم براريك تقلع منا، سكاني باللوح براريك. كاع نقلعو دوك براريك، كاع طارو، كاع ولو حيطان. و à chaque fois ندير لكم كي تكون هكا تقيسنا قدره في كاش بلاصة، راه تانيك بزاف سمعت طريق معسكر، ان شاء الله قيسنا قدره طريق معسكر نديرو خوتنا فيديو. حرمنا على jus، حرمت على jus، en fin de compte كي طاكسي مدها له من عندها سيد، قال لها حبه طوجه راحت. اشتا نقعدو غير نلعبو، ها غادي نقعدو نلعبو دروك. منا كان يسكن مصطفى بلون الله يرحمه ويوسع عليه، ترحموا عليه ونسلموا على رضوان. رضوان كان يقرا معايا انايا، دايرة في تولوز. رضوان سقال، سلموا عليك خويا. روح منا، نروح منا. اليوم ان شاء الله اني بالعبايه، اليوم ان شاء الله نصلي صلاة الجمعة في الجامع. راه شوية هود كوفيد، هود شوية، ما والفنا في الجامع والله العظيم. ما تجي تصلي في الدار زعما تجي صامته، surtout الجمعة. سبحانه توفيق المقبرة، عندنا مصلحة نحطه في المدينة ونروح نصلوا الجمعة، ونعاود كي نصلي الجمعة نروحوا عند مراد، نشوف خويا مراد حلها لولدي. صبرت نحلو لها كيقولوا لها فوجاك. رانا toujours في اللوندو على اليمنى اللي تخرجك في ديال هذاك ال bâtiment تاع الحوات. على اليسرى تخرجك في كارطون، هاي اليمنى وها اليسرى. شفت من نتفكر تيزانا، محمد تيزانا، عبدقة. وهنا كان تاعنا الحبيب، نجو نقصرو هنا، كان الحبيب مامي. واحد الدار هنا يقصرو فيها، يلعبو فيها موسيقى، mais كانت عاقل الموسيقى تاع كيقولوا لها، كانوا يديروا العراس بال synthé وكاع، كيقولوا لهم في التسعينات. المهم ال synthé نتريحو في واحد الدار هنا، كان الحبيب تاني، حبيب سلموا عليه، حبيب راه معايا ami في فيسبوك. نجي نريحو في هاد الدار هنا. ايوا دروك رانا قربنا la frontière تاع اللندنيه مع la frontière فيلاج بيراريه. دوك نوريها لكم. حنا ثانيك عندنا frontière بلا فيزا هنا. دوك نوريها لكم. عجباتك خوجاكا؟ مليحة؟ حلوة حلوة حلوة. Déjà 10 دقائق.